أنا زهقت من أكل الفول، أنا مش هاكل فول تاني. أنا عندي فكرة، هخش المطبخ بتاعي ده هعمل لي أكلة حلوة. أعمل إيه؟ فكر يا مياو. هعمل لي بيتزا. أول حاجة هجيب شوية دقيق كده وأعجن العجينة الحلوة بتاعت البيتزا، وبعد كده أحط لي عليها بقى سلامي وصلصة وجبنة كتير. واو، هي البيتزا شكلها حلو خالص في الفرن. انا جعت قوي، قولولي الف هنا وشفا يا مياو. يلا سلام، هاكل البيتزا.